السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أيمن شوقي من قناة طرق لفعل الخير، وإن شاء الله في الفيديو ده هشرح لكم الباوربوينت 2019. شرح الفيديو ده تقدر تنفذه على إصدار الباوربوينت من 2010 فيما فوق. والباوربوينت هو برنامج مخصص للعروض التقديمية، ومن خلاله تقدر تقدم عرض تقديمي احترافي. والباوربوينت بيتم استخدامه في الكثير من الشركات والمراكز التعليمية عشان بيخليهم يقدموا عرض تقديمي احترافي للحاضرين من خلال إضافة العديد من الشرائح والصور المتحركة والثبت والعديد من التأثيرات الانتقالية. وفي الفيديو ده هخليك محترف في استخدام الباوربوينت وتقدم عرض تقديمي احترافي. يلا نبدأ. هنفتح الباوربوينت، هيظهر لنا الشاشة دي. هنضغط على بلانك بريزنتيشن، هيظهر الشاشة دي ودي واجهة برنامج الباوربوينت. تعال نتعرف عليها بشكل عملي واحنا شغالين. الجزء اللي فوق ده هو شريط القوائم، وده هنستخدمه بشكل عملي وهعرفكم عليه اكتر واحنا شغالين. فاما الجزء اللي على الشمال ده وده بيظهر فيه الشرايح اللي احنا عملناها او الشغل اللي احنا بنعمله في العرض التقديمي بتاعنا. فاما الجزء اللي على اليمين وده هنشتغل عليه وهنكتب فيه العرض التقديمي بتاعنا. يلا نبدأ بشكل عملي افضل. من قائمة هوم اللي احنا واقفين عليها دلوقتي بتقدر تتحكم في خطوط وتنسيقات الخطوط، وتقدر تضيف شريحة جديدة. مثلا هنكتب هنا طرق لفعل الخير مع ايمن شوقي. من هنا هنقدر نتحكم في حجم الخط ولون الخط وكمان نوع الخط. تعال نعملها عمل. يعني مثلا هنا تقدر تحدد الكلمة اللي انت عايزها، وتقدر تكبر الخط وتصغره من الحتة دي. فاما نوع خط تقدر تختار النوع اللي انت عايزه من الجزء اللي قدامك ده. كده نوع خط بيتغير قدامك اهو، تقدر تختار اللي انت عايزه منهم. ومن هنا تقدر تختار اللون بتاع الخط، وهنا الخلفية اللي مع الخط. هنا تقدر تدقل الخط، وهنا تقدر تميله، وهنا تقدر تحط تحتيه كلمة خط، وهنا تقدر تحط ظل تحت الكلمة اللي انت عايزها. هنرجعهم زي ما كانت. ومن هنا تقدر تتحكم في المكان بتاع الخط، مثلا في نص الصفحة، على يمين الصفحة، على شمالها. وهنا بتختار الترقيم. لو انت هتستخدم مثلا عنوان وتحتيه فقرات مثلا تقدر ترقمها زي ما انت عايز. هنوريكم بشكل عملي. وهنا بيكون فيه هنا رسومات تقدر تختار منها اللي انت عايزه. نختار مثلا رسمة السهم دي وتقدر تنفذها زي ما انت عايز بالشكل ده، وتقدر تغير اتجاهها. تقدر تغير اللون بتاع السهم من الجزء ده براحتك جدا. انا هشيله عشان مش محتاج السهم ده. ومن هون برضو تقدر تضيف شريحة جديدة. هضيف شريحة جديدة، تلاحظ ان انا بقى شريحتين، اضيف واحدة تالتة، كده بقوا 3 شرايح. تقدر بقى لو انت كتبت مثلا في الشريحة دي او كتبت في الشريحة دي وعايز اغير مكانها من هنا لهنا، تقدر تنقلها كده عادي جدا. كده الشريحة بدأت تتنقل معاك بكل سهولة، عشان لو انت اتلخبطت كتبت صفحة مكان صفحة. في الشريحة التانية هنكتب فيها مثلا اسم القناة. مثلا اشيل دي مثلا عشان اوريكم حاجة جديدة. طلعها فوق. اوريكم ازاي هنكتب فقرات، وهي من خلال الضغط على insert تقدر تضيف بقى اشكال اللي انت عايزها. تقدر تضيف صور، وتقدر تضيف صوت، وتضيف جداول زي ما انت عايز، وتقدر تضيف كمان لينكات خارجية. تعالى اوريكم بشكل عملي. لو حابب اضيف مثلا نص هنا ادوس على تكست بوكس واقدر احدد الجزء ده واكتب مثلا دروس تعليمية. اضيف ندوس على insert واضيف كمان تكست تاني. هكتب دورات تدريبية، هنضيف insert واحدة تالتة، نقول مجانا. نختار مكان هنا هندوس على النقطة دي مثلا اهو. كده احنا اخترنا 3 حاجات. لو حابب بقى تفعل الترقيم يعني تعمل كده. ولو حابب تضيف انت الترقيم ممكن تكتبها انت يعني مانوال عادي كده 2. فالموضوع مش صعب خالص لو حابب تعمل كده.
فكده احنا ضفنا التراكيم. تقدر من هنا تضيف الاشكال اللي انت عايز زي ما انا وريتك، وهنا ايكون بتشتغل بالنت بيجيب لك ايقونات كتير، وهنا 3D تقدر تجيب حاجة بصيغة 3D انت محملها مثلا تقدر تضيفها عندك. وهنا سمارت ارت تقدر تضيف هنا اشكال زي كده زي ما انت عايز، دوس اوكي تضاف عندك وتقدر تعدل فيها وتكتب فيها زي ما انت عايز. هنا بقى الرسم البياني تقدر تختار الرسم البياني اللي انت عايزه. مثلا هوريكم طريقة الرسم البياني عشان طريقتها مختلفة شوية، بيدمج الرسم البياني بشيت اكسل. فهضيف الرسم البياني ده، هنلاحظ اللي هو قدامك بشيت اكسل ده. هنا مكتوب كاتيجوري لغاية 1 2 3 4. هتلاحظ اللي هي الجزء اللي تحت ده تقدر تعدل عليه عادي. مثلا هكتب ميم ميم ميم، هتلاحظ اللي هي بقت هنا بقت ميم ميم. عايز تضيف عليهم واحدة رابعة تقدر تكتب مثلا اي حاجة اهو، بقت اهي واحدة هنا. عايز تضيف هنا في الصفوف دي تقدر تضيف صف زيادة، هنكتب مثلا اي حاجة وهنكتب مثلا رقم 1. هتلاحظ بقى لونه اصفر، هنكتب مثلا في تحتيه 2. هتلاحظ الصف تقدر تغير الكلام اصلا من هنا، تدوس عليها مرتين وتحدد وتكتب الحاجة اللي انت عايزها سواء في العمدان او الصفوف براحتك خالص، وتضيف اللي انت عايزه. ده بالنسبة للرسم البياني. تقدر تضيف الرسم البياني اللي انت عايزه تعدل فيه زي ما انا وريتك كده. وتقدر هنا تغير الشكل بتاع الرسم البياني بالشكل اللي انت عايزه، وبيخلي شكله جميل جدا زي ما انت شايف، وتختار اللي انت عايزه. فانا مش محتاج رسم بياني اشيله، بس انا كنت بوريك الطريقه بتبقى شكلها عامله ازاي. دوس على نرجع تاني للانسيرت. هنا تقدر تضيف هنا لينك، تقدر تضيف هنا اللينك اللي انت عايزه. لو مثلا دوست على طرق لفعل الخير ممكن اربط مثلا اللينك بتاع قناه اليوتيوب عندي بالكلمه، دوس على الكلمه يدخلني على القناه بتاعه اليوتيوب. وهنا تقدر تضيف هنا الفيديو، تقدر تختار فيديو اونلاين او تختار فيديو من الجهاز بتاعك. وهنا الصوت نفس الكلام، لو حابب تضيف صوت من الجهاز عندك او لو حابب تسجل صوت تقدر تختار من هنا برضو. ده بالنسبة للصوت. وحابب انك تبدأ معايا بشكل عملي افضل، هنيجي بقى هنا على الشريحة الثالثة. فانا هكتب مثلا لا تنسى متابعتي على اليوتيوب والاشتراك في القناة. مثلا انا هعمل كده وهغير الخط، اصغر الكلام شوية عشان كبير بس كده، واقدر امسح ده. كده احنا عملنا 3 شرايح. هنيجي بقى للاختيار الجامد جدا او الخطوة التالتة الجميلة جدا، وهي خاصة بالديزاين. ودي تقدر تختار اشكال جاهزة للشرائح بتاعتك او للعرض التقديمي بتاعك عشان تديله شكل جمالي واحترافي وانت بتقدم العرض التقديمي بتاعك. هنختار مثلا اي حاجة من دول. فانا هختار مثلا الشكل ده، وتقدر تختار الخلفية بتاعت الشكل اللي انت عايزه وتغير في اللون بتاعه. فده خليته بالمنظر ده كده، بقى شكله جميل جدا زي ما انت شايف. والديزاين بتفرق معاك بنسبة كبيرة جدا في شكل العرض التقديمي بتاعك. ده الديزاين بكل سهولة تقدر تختار التصميم اللي انت عايزه. هنيجي بقى لرابع حاجة، وهو الجزء الخاص بطريقة عرض او انتقال كل شريحة. وده تقدر تختار العرض كل شريحة. يعني مثلا لو اختار الشريحة دي ادوس كده، دي طريقة عرض الشريحة دي. تقدر تختار طريقة عرض الشريحة بالشكل دوت. كل شريحة تقدر تختارها بالشكل اللي انت عايزه. يعني انا مثلا اختار دي تبقى اول البداية. تاني حاجة ممكن اقوم مختار الطريقة دي او الشكل ده. في كمية حاجات تقدر تختار منها، تقدر تختار الشكل اللي انت عايزه. فكمان دي شكله جميل جدا. تقدر تختار بين حاجات كتير جدا، وتقدر تختار كمان صوت لطريقة العرض او طريقة انتقال الشريحة. مثلا اهو ده صوتها. تقدر تختار شكل الصوت اللي انت عايزه ومدة انتقال الشريحة. ممكن اقللها مثلا اهي
هتتنقل اسرع. بس انت تقدر تختار المدة بتاعتها زي ما انت عايز. لو مش حابب انك تختار انتقال بالشكل ده تقدر تختار على نون من هنا كده، يبقى انت كده لغيت التأثير خالص. لو مش حابب تطبق اي انتقال خالص على الشريحة بتاعتك، فانا الصراحة هختار مثلا دول كده. انا اخترت 3 انتقالات. هنيجي بقى لخامس حاجة وهي الانيميشنز، وده تقدر من خلالها تحدد الكلام اللي جوه الشريحة نفسها. انك تختار مثلا وانا شغال ده يتعرض الاول بعد كده ده بعد كده ده، مش كله يتعرض مع بعض. لو انت بتشرح حاجة خطوة بخطوة وعايز كل حاجة تتعرض في وقتها، ضغطة منك انت انها تظهر النقطة دي او الخطوة دي اللي انت هتبدأ تشرحها. وده بتقدر تختار طريقة عرض الكلام والصور داخل الشريحة. يعني مثلا هضغط على الطرق الفلكية مثلا، ادوس كده، دي كده هتظهر رقم 1 بالشكل ده. هتلاحظ ان هي مترقمة هنا اهي. ادوس مثلا دي 2، دي كده 3، ودي كده 4. في اشكال تاني كمان تحت هنا تقدر تختار في اللي انت عايزه منهم. دي كده اخترت 3 حاجات. لو حابب تلغيها بتدوس عليها هنا، وبتقدر تدوس على مسح او على نون، يبقى كده انت لغيتها. لو حابب تفعلها تاني تقدر تفعلها. بس هي كده بقت رقم 4، فانا هعدل فيها من هنا. انا عايز مثلا رقم 4 دي هي رقم 1 اهي. تقدر تختار او تشوف انت عايز انه اللي يبدأ الاول، تقدر تختاره من هنا. دي البان، تقدر تختار اللي هيبدأ الاول لو انت مثلا في حاجة اتلخبطت فيها. تعال نشوف شكلها يبقى عامل ازاي. هندوس على ريفيو، دي اول واحدة، دي تاني واحدة، دي تالت واحدة، دي رابع واحدة. تمام كده متفقين الشكل بتاعك هيبقى عامل ازاي بتاع طريقة عرض الكلام. ولو في صور برضه تقدر تحددها بالشكل ده لو انت ضايف صور عندك في العرض التقديمي بتاعك او في الشريحة بتاعتك اللي انت واقف عليها. هنيجي بقى للسادس حاجة هي سلايد شو. ومن خلال السلايد شو هنا بنعرض العرض التقديمي اللي احنا عملناه، وبتقدر تتحكم في الوقت بتاع عرض الشرايح. العرض التقديمي بتاعك اللي احنا عملناه، لو دوست F5 او لو دوست هنا بيقولك انك تبدأ العرض التقديمي من اول شريحة انت عملتها. لو دوست هنا اهو، نوريها لكم بشكل عملي، بيبدأ من البداية خالص. هدوس على مسطرة تقدر تتنقل الشريحة بتاعتك. هدوس على مسطرة زي ما احنا رقمنا في العناوين اللي فاتت، ما كتبنا الطرق اللي في الاخر واضفنا فيه 3 فقرات او 3 حاجات تحتيه، تقدر نشغل العرض دوت او نشغل الفقرات اللي تحتيه تحت العنوان الرئيسي من خلال الضغط على مسطرة. يعني دوست مسطرة كده دروس تعليمية، دوست مسطرة تاني دورات تدريبية، دوست مسطرة تاني مجانا. ادوس مسطرة هيتنقل للشريحة الاخيرة اللي مكتوب لا تنسى متابعتي على اليوتيوب والاشتراك في القناه. ندوس مسطره كده خلاص العرض التقديمي خلص. فاما لو دوست هنا بتقدر تحدد هنا الشريحه اللي انت عايز تبدا بيها، يعني مش من الاول. مثلا لو عايز ابدا بدي هتدوس هنا، هيبدا بالتانية، مش هيبدا باول شريحه اهي. يعني كده بدا لي بالتانية على طول اللي انا محددها له. هطلع تاني، عايز تبدا بالشريحه الثالثه تبدا بالشريحه اللي انت عايز تبدا بيها وتدوس هنا. فاما لو عايز تبدا الاول تضغط هنا تبدا من اول شريحه. فاما بقى لو حابب تضيف وقت للشريحه بتاعتك هي تتنقل لوحديها بوقت بخطه زمنيه معينه تقدر تحددها، وده من خلال التايم. هنا تقدر تدوس عليها اهو كده العرض التقديمي فتح. هجيبها لك هنا، بيعدلك هنا ثواني وهنا المده بالكامل. لو دوست مسطره كده اول شريحه هتاخد ايه 9 ثواني. اخش في الشريحه التانية بيبدا يعد. هنا بيديك الاجمالي، هتلاحظ ان هو بيديك الاجمالي للشرايح كلها مع بعض، وهنا ده هتظهر بعد قد ايه. فانت تقدر تحدد من هنا انا عايزها تقدر تظهر بعد قد ايه من خلال الضغط على مسطره. بيسجل الوقت اللي انت بتقدر تتنقل فيه من شريحه لشريحه زي ما انت عايزهم يخلصوا في دقيقه تقدر تعمل كده، عايزهم يخلصوا
في دقيقتين، في 10 دقايق، وهو يتنقل لوحده. تقدر تعمل الكلام ده من خلال تعمل تسجيل مباشر للشرايح، وتقدر انت تحدد انتقالها والمدة اللي هيقف فيها كل شريحة، من خلال ان تصبر شوية وعايزة تاخد وقت شوية، فانت تقدر تصبر كده زي ما انا بتكلم، وما تدوس على مسطرة هيبدأ يعد معاك ويقول لك الشريحة دي هتاخد معاك قد ايه. هندوس مسطرة بيقول لك هنا التوتال بتاع الوقت كله لجميع الشرايح بتاعتك هي دقيقة و6 ثواني. هل انت عايز تسجل التايم بتاع العرض التقديم بتاعك دوت؟ هنقول له يس. هوريك هنشغلها ازاي. لو هندوس كده، فانا هصبر دلوقتي ومش هدوس على اي حاجة، هوريكم هو بيتنقل لوحده من غير ما اضغط على اي حاجة. دلوقتي اهو دلوقتي هو بيتنقل لوحده، انا كده ما بضغطش على اي حاجة اصلا في الجهاز. هو زي ما انا حددت ان هو كل حاجة تظهر لوحدها من غير ما انا اتحكم، هو بيظهر لوحديه من غير ما انا اتحكم في اي حاجة. اخرج خالص عشان ما اضيعش وقت. دي كل حاجة بالنسبة للباوربوينت. الشرح مبسط جدا. فاما لو حابب تعمل سيف للعرض بتاعك عشان تقدر تشغله على اي جهاز تاني، هندوس على فايل، هنضغط على سيف از، هنا نضغط على براوز. تقدر تختار المكان اللي انت تحفظ فيه الشريحة، فانا هحددها على سطح المكتب مثلا. وهنا البي بي تي اكس هي صيغة الباوربوينت، هنسيبها وندوس على سيف. هنخرج خالص، هنضغط عليها. ده العرض التقديمي بتاعنا اللي احنا عملناه. تقدر تدوس هنا على الستارت، هنا يقدر يبدأ معاك العرض التقديمي بتاعك اللي انت عامله بكل سهولة اهو. اتمنى اكون قدرت ابسط عليكم استخدام الباوربوينت بكل سهولة، وانك تقدر تقدم عرض تقديمي احترافي. طبعا ما تنساش انك تبعت الفيديو لحد حابب يحترف الباوربوينت ويبدأ الباوربوينت وفي وقت قصير جدا ان هو يقدر يستخدمه. من خلال الفيديو ده يقدر يحترف استخدام الباوربوينت بكل سهولة وفي وقت قصير جدا. قدرت على قد ما اقدر الم لك الباوربوينت كله في فيديو واحد وابسط لك المعلومه على قد ما اقدر. طبعا ما تنساش انك تشترك في القناه وتفعل جرس التنبيه عشان تشوف فيديوهاتي اللي جايه، وما تنساش تضغط لايك على الفيديو وتبعت الفيديو لاي حد حابب يستفاد او يتعلم الباوربوينت. ولو عندك اي تعليق او اي استفسار اكتب لي في تعليق اسفل الفيديو او راسلنا على صفحتي على الفيسبوك طرق لفعل الخير مع ايمن شوقي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.